عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي، أهلا ومرحبا بكم. إن شاء الله النهاردة هنبدأ نشرح أول درس في الوحدة الأولى في الفصل الدراسي الثاني. الوحدة الأولى بعنوان عجائب وغرائب. هناخد النهاردة إن شاء الله أول درس اللي هو طيور لا تطير. طبعا يا أولاد كلنا عارفين إن إحنا بنشوف الطيور في كل مكان، وكل الطيور بنشوفها ليها أجنحة وريش. طيب هل قدرتها على انها على الطيران هل هي متساوية ولا مختلفة؟ لا، قال لي انها مختلفة. بعض الطيور بيطير في الفضاء، والبعض الاخر بيتنقل في فوق الاشجار وعلى الشواطئ وعلى قمم الجبال. بمعنى كده ان الطيور قدرتها وطاقتها غير متساوية. لا، وهناك كمان طيور لا تطير، لا تستطيع الطيران. طب ليه؟ ازاي يا مس ما بتطيرش مع ان ليها اجنحه وريش؟ انت لسه قايله لنا ان كل الطيور ليها اجنحه وريش. اقول لك لان اجنحتها لا تساعدها على الطيران. والدرس هنا ذكر لي بعض الامثله للطيور التي لا تطير. نبدا نقرا الفقره الاولى ونشرح الكلام ده بالتفصيل. كل الطيور لا اجنحه وريش، ولكن قدرتها على الطيران متفاوته. فهناك طيور تطير في الفضاء، تعلو وتهبط وتتنقل هنا وهناك فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. يعني إيه؟ زي ما اتفقنا إحنا كل الطيور لها أجنحة وريش، يبقى دي حاجة موجودة في كل الطيور. من مميزات الطيور اللي لها أجنحة وريش، لكن قدرتها أي طاقتها أي قدرتها لا متفاوتة أي مختلفة. فبعضها يقف أو يطير في الفضاء، والبعض يقف فوق الأشجار، والبعض يطير على الشواطئ ويقف على قمم الجبال العالية. طيب احنا قلنا الطيور كلها ليها مميزات انها لا اجنحة وريش. طب هل الطيور كلها بتطير؟ لا، في هناك بعض الطيور لا تستطيع الطيران. ليه؟ لان اجنحتها لا تساعدها على الطيران. ومن ضمن هذه الطيور التي لا تستطيع الطيران النعام، طائر البطريق، الديك الرومي، والطاووس. طيب التلاميذ قرأوا هذه المعلومات فين؟ وهم يتصفحون أي يقرؤون في موسوعة علمية في المكتبة. هنبدأ دلوقتي نتكلم على أول طائر من الطيور التي لا تستطيع الطيران، وقد هو طائر النعام. طائر النعام ليه مميزات. ربنا سبحانه وتعالى اداله ميزة عظيمة جدا تعوضه على انه لا يستطيع الطيران. ايه هي الميزة؟ انه له رجلان. ربنا سبحانه وتعالى اعطاه رجلان طويلتان قويتان تمنحانه اي تعطيه القدرة العجيبة على الجري. طائر النعام بيجري بسرعة جدا رهيبة، فربنا سبحانه وتعالى اعطاه هذه القدرة. وفي نفس الوقت هو طائر ضخم اي كبير الجسم. له جناحين لا يستخدمان في الطيران. ليه جناحين لكن لا يستخدمان في الطيران. لكن الميزة اللي عنده اللي له رجلان طويلتان قويتان تمنحانه أي تعطيانه قدرة عجيبة على الجري. تاني طائر من الطيور التي لا تستطيع الطيران طائر البطريق. احنا عارفين طائر البطريق لا يطير، دي أول حاجة. طائر البطريق لا يطير، لكنه ايه؟ ماهر اي بارع في السباحة وصيد السمك. يبقى مهارة او مميزات طائر البطريق انه ماهر او بارع في السباحة وصيد السمك. وطبعا كلنا عارفين يا اولاد السباحة اللي هي العوم. طيب بالنسبة لربنا سبحانه وتعالى خلقه بهيئة ازاي او بشكل ازاي؟ له قدمان قصيرتان وجناحان صغيران، زي ما انتم شايفين كده في الصورة. له قدمان قصيرتان وجناحان صغيران. مميزاته انه ماهر او بارع في السباحة وصيد السمك. طيب رقم 3، ومن الطيور التي لا تستطيع الطيران الديك الرومي. طب اين يعيش الديك الرومي؟ يعيش في بيوت الفلاحين. مزهوا أي معجبا بريشه اللامع الملون. شايفين كده الريش بتاعه لامع وملون، وذيله الذي يشبه المروحة اهو، شايفينه؟ يبقى الديك الرومي من الطيور التي لا تستطيع الطيران،
يعيش في بيوت الفلاحين معجبا أو مزهوا بريشه اللامع الملون وذيله الذي يشبه المروحة، زي المروحة كده اللي ماما وبابا ماما بتهوي بيها في الصيف. طيب، رابع حاجة من الطيور التي لا تستطيع الطيران طائر الطاووس. ربنا سبحانه وتعالى أعطاه أو وهبه ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة، زي ما احنا شايفين شكله جميل جدا، فتبارك الله أحسن الخالقين. هنبدأ بقى نتكلم دلوقتي على معاني الكلمات. معنى كلمة قدرتها أي طاقتها، متفاوتة أي مختلفة، تعلو أي ترتفع، تهبط أي تنزل، قمم الجبال أعلى الجبل، العالية المرتفعة، يتصفحون بمعنى يقرؤون، لفت بمعنى جذب، ضخم كبير الحجم، تمنحانه تعطيانه، عجيبة مدهشة أو غريبة، ماهر أي مجيد أو بارع، السباحة بمعنى العوم، مزهوا أي معجبا، اللامع البراق والساطع، وهبه أي منحه وأعطاه، تبارك تقدس وتنزه وتعالى. ننتقل بعد كده للكلمة وجمعها. جمع كلمة قدرة قدرات، الفضاء الأفضية، الديك الديوك، العالية العوالي، موسوعة موسوعات، ضخم ضخام، الطاووس الطواويس، طائر طيور أو طير، جمع جناح أجنحة، رجل أرجل، عجيبة جمعها عجائب، جمع ماهر ماهرون أو مهرة، جمع السمكة السمك، جمع قدم أقدام، جمع البطريق البطاريق أو البطارقة، جمع صغير صغار، جمع ذيل ذيول، جمع المروحة المراوح. بعد كده هننتقل للكلمة ومفردها. مفرد ريش ريشة، الأشجار الشجرة، الشواطئ الشاطئ، قمم قمة، الجبال الجبل، النعام مفردها النعامة. نركز كويس قوي، خلي بالك ان النعام دي كلمة جمع وليست مفرد. طيب، المعلومات مفردها المعلومة، أنظار مفردها نظر، بيوت بيت، الفلاحين الفلاح، ألوان لون، الخالقين الخالق. بعد كده هننتقل إلى الكلمة ومضادها. مضاد كل بعض، الطيران الهبوط، قدرتها عجزها، متفاوتة مضادها متساوية أو متفقة، مهمة الكلمة دي جدا. مضاد تعلو تهبط، تتنقل يعني تنتقل من مكان لمكان، المضاد بتاعها تقيم أو تستقر، مستقرة في مكان. مضاد فوق تحت، يقف مضادها يطير. قمم مضادها سفوح، أنا قلت لكم قبل كده أن القمة هي أعلى الجبل، أما السفح هو أسفل الجبل اللي هو متلاصق بالأرض. طيب، تساعدها العالية مضادها المنخفضة، مضاد تساعدها تخذلها. لفتة بمعنى جذب، يبقى المضاد بتاعها صرفة. ضخم اللي هو كبير الجسم، يبقى مضادها ضئيل. طويلتان مضادها قصيرتان. قويتان مضادها ضعيفتان. صغيران مضادها كبيران. يمنح يعني يعطي، يبقى المضاد بتاعها يحرم. يعيش مضادها يموت. مضاد عجيبة مألوفة أو معروفة. مضاد ماهر فاشل أو خائب. مزهوا أي معجبا بنفسه، يبقى مضادها متواضع. اللامع مضادها المعتم أو المنطفئ. وهبه بمعنى أعطاه،
ويبقى مضادها منعه أو حرمه، منعه أو حرمه. مضاد جميلا قبيحا، مضاد أحسن أسوأ. هنبدأ دلوقتي نحل بعض التدريبات على الدرس طيور لا تطير. تخير الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. رقم 1، كل الطيور لها يا ترى أجنحة ولا ريش ولا أجنحة وريش؟ ها يا ولاد، برافو عليك، أجنحة وريش. رقم 2، قدرة الطيور على الطيران. قدرة الطيور على الطيران هل هي متفقة يعني متساوية ولا متفاوتة ولا متشابهة؟ برافو عليك، متفاوتة. طائر النعام ضخم أم ضئيل أم صغير الجسم؟ طائر ضخم، عشان كده ما بيقدرش يطير. يعيش الديك الرومي في الغابة ولا بيوت الفلاحين ولا في الحقل؟ كلنا بنشوفه فين يا ولاد؟ في بيوت الفلاحين. طائر البطريق ماهر فيه يا ترى السباحة ولا صيد السمك ولا كل منهما؟ احنا قلنا قبل كده ربنا سبحانه وتعالى اعطى البطريق مهارة او براعة في ايه وايه يا ولاد؟ السباحة وصيد السمك، يبقى كل منهما. برافو عليكم. مفرد انظار ناظر ولا منظور ولا نظر؟ مفرد انظار ايه؟ نظر. معنى تمنحانه يا ترى تأخذانه ولا تعطيانه ولا تجبرانه؟ تعطيانه. معنى يتصفحون يكتبون ولا يقرؤون ولا يسمعون؟ يقرؤون. مفرد المعلومات يا ولاد هل المعلم ولا العلم ولا المعلومة؟ شاطرة، المعلومة، برافو عليك. من الطيور التي لا تطير يا ترى النعام ولا البطريق ولا كل منهما؟ احنا عارفين كلنا ان من الطيور التي لا تطير النعام والبطريق والديك الرومي والطاووس، يبقى كل منهما. وفي النهاية أتمنى أن نكون جميع الطلبة استفادوا من الدرس، وإن شاء الله أشوفكم الحصة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.